ديروا حزام السلامة خوتي، ديروا الكيت اخوتي. غادي نجاوبوا ولد المجلفطه، غادي نجاوبوا ولد المشنتكه، غادي نجاوبوا ولد يا ترى العاقبة اللي خارج كيتسب فينا، قال لك والله يماكم، والله يماكم هو خارج ليكم بوكريشه، والله يمكم تيوريكم. وكذلك غادي نتكلموا على قضية النصب والاحتيال اللي تعرض لها زهير زوج العاقه من طرف العاقه واشنو دارت ليه، وكذلك من طرف اخوتي من الصلعه والاخ يوسف شهامه. غتعرفوا التفاصيل كاملة في هذا الفيديو، غنفرقعوا هذه الرمانه. السلام عليكم اخوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية نتوما والناس العزاز عليكم. كنتمنى من المهمات ديالي خوتي وخواتاتي اللايكات ديالكم، ضربوا لي التعاليق وال partage الا جات على خاطركم. الله يكبر بكم اخوتي العزاز، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم. بغيتكم كذلك تهلاو ليا في ولد المشنتكه، ولد المجلفطه، ولد رجلين بلارج، ولد رجلين القصبة، ولد رجلين عوا. تهلاو ليا في التعاليق، تهلاو في ولد المشنتكه. شنيتيكا تصرتي علينا شنيتيكا، صافي جا ولدك فرعنتي، درتي جنيوحاته ودي شنيتيكا، كنتي تخرجي تدمعي وهاي على شنيتيكا خوتي. من دار لكم عوينه وتشوفوا شنيتيكا، ومن دار لكم ودينه وتسمعوا شنيتيكا اش ولات دايرة فينا. قال لك السبع ملي كيشرف كيلعبوا عليه القروده، وهادشي اللي وقع لينا مع مشنتكا. ولات السيدة ضربوا تهرب، ضربوا تهرب، ضربوا تهرب. المهم اخوتي غنجاوبوا ولد المشنتكا، عاد غنتكلم لكم على زهير واشنو واقع في زهير وعلاش غابر زهير. كواليس كحلة زحله ما فهمت تسمع. قال لك ولد المشنتكا خرج اليوم، ولد المشنتكا البيضو ميكروب بوقا الزيبه خارج اليوم اخوتي. قال لك حقا والله يمكم، ويخرج لكم بوكريشه ويدير لكم ويفعل لكم هي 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 على سبع الغابة. غيخرج ياك حنا واقيلا. انا سمعتك قلتي ديك الكلمة على بوكريشه غيخرج، وليت كنفيبري حيت نعرف بوكريشه بنفسه. بوكريشه الشارب دمو الواكل لحمو، بوكريشه يا بالعريان الاخر يا بالممسوخ، يا ولد المشنتكه، يا ولد رجلين القصبة، يا ولد رجلين عوا. بوكريشه غير على الشرف ديال بنته، قاع يخرج لينا حنا اللي كان عراها. واخوك راه عرا بنته في ال live اصاحبي، خاصك تحشم تقول ليه بوكريشه، تقول خوك خارج تقول حقا يخرج لكم بوكريشه وغادي يدير لكم. بوكريشه اللي على بلاك على ظهره وقد الخلا. خوك اللي عارف بنتك عندها بنته عندها مشكل قد الخلا وخبره مشوهة وخارج كيصلي على النبي بحال الوليه، سلام على رسول الله، راه بنتي مفضيه، راه بنتي لقاوها مفضيه من جوج جوايه، راه بنتي لقاوها l'autoroute من جوج جوايه، تدي وتجيب. وقالت لها الطبيبة ها حذاري المصيبة ديري التحاليل، حذاري المصيبة ديري التحاليل، اش هاد الكارثة. وباها سمع هاد الخبرة وخارج كيصلي على النبي اللي قال لك غادي يخرج ليماكم. كون كان بوكريشه شي راجل ونص نعرفو فحل وقلب على المغتصب اللي اغتصب لي بنته، غادي نقولوا ندخل واحد شوية شك ونخاف. ولكن واحد شماته ديال الخلاق، خانز ديال الخلاق، ديوتي ديال الخلاق، وانا نحشمو تنهضروا عليكم، يخرج ليماكم. سير حشم على عراضك، والله القسم الا انت توحشتي الزلايلي وقيلا وتوحشتي الكاشه وتوحشتي واقيلا داك السجن الانفرادي عاد تسنى. يا ترى العاقبة بصوت امك، يا ترى العاقبة بصوت امك. خلي لي داك ال pédomicrobe دابا à part. دابا غندوز لكم القضية النصب والاحتيال اللي تعرض ليها زهير. كلشي ضايع، بنادم ضايخ، واش حق واش فعلا منصر عنصب عليه 2 مليون على حسب الاقوال ديال العاقه. غادي نقول لكم العاقه شنو دار في زهير. تصوروا بنت الحرام من فعيلها المقطره، بنت المفرقع الديوتي اللي واكل لحمو وشارب دمو. والله اللي باقي صوني لي وانا كنصور دابا، راه قطعت واحد l'appel، اللي باقي صوني لي وانا كنصور غادي نبلوكيه من الاخر. واخا تكون ما عارفينش كنصور غنبلوكيك، يعني هذا اللي غيصوني وانا كنصور اذا صكاع بونواره. باقي صوني لي شي قرد وانا كنصور. قلت لكم اخوتي العاقه شنو دارت لزهير. تصوروا فتحات لي ال AdSense، فتحات بنت الحرام AdSense واحد اخر من فعيلها وبالسميه و la carte ديال زهير. وحنا اصحاب القنوات كنعرفوا واحد المسالة ما كيعرفوش المتابعين، ان عندك حق تفتح مرة واحدة la carte nationale حساب في ال AdSense، ما عندكش حق تفتح بزاف ديال الحسابات بنفس la carte nationale. مثلا انا ملي بغيت نفتح ال AdSense راه كنت درته على la carte ديال اختي الصراحة، وقلتها لها وكلشي. يعني الانسان بنت الحرام غتحرموا هي من هاد ال social media ومن اليوتيوب مرة. الجد اللي ما يلقاش شي حل يبقى خدام تيعيا وما يتخلص يهرب بحالو. فتحات هي ال AdSense وخزناتو عندها. فهمتوا شنو دارت ليه؟ مول الاخ مول الصلعه دبر لي على AdSense، شراو لي ريغولي الشغل. اشنو بغات دير هي دابا؟ بغات دير الفتنة عاوتاني. بنت المفيرقع ما كتحطش قزيب حتى الارض، باغا دير الفتنة عاوتاني ما بين الاخ مول الصلعه له كامل الاحترام والتقدير والاخ يوسف شهامه، على انهم نصبوا عليه، على باش هو يسمع زعما راه داو ليه الفلوس بصح راه كيديو ليه 40% وهذيك راه ما كايناش. وراه اي واحد غادي يتكلف بشي قناة ولا غادي يقابل شي قناة الا وغادي يكون واحد المقابل. اما خوتي القضية ديال الفلوس اللي قالت لك حكا راه كيديو ليه الفلوس من ال AdSense ديالو، انا عندي قناة وغادي نقول شهادة حق، وراني كنفهمت انا واحد شوية في اليوتيوب داكشي اللي قدرني الله. يستحيل ومن سابع المستحيلات ان شي واحد يدخل ال AdSense ديالك ويقسم الارباح، مستحيل اخوتي. هذه واش تكون شي مثلا نقول لكم الا كان داير الحساب البنكي ديالو سميتو مثلا اخ من الصلعه، هو يدير الحساب البنكي ديالو الشخصي، تما نقول لكم ما كانش اللي يديرو، خاصو يدير ديال زهير، ولكن هو داير الحساب البنكي ديال زهير، يعني فلوس راه من ميريكان transféré لزهير، يعني من الصلعه غادي يشوف الارباح شحال، ماشي ما غاديش يشوفهم، راه حتى غيطلعوا ليه في ال AdSense شحال كيبقى، شحال داز لك، راه كيطلع لك كل شهر شحال داز لك. وكذلك كاينه في يوتيوب ستوديو، يعني غادي يشوف المبلغ شحال، يعني زهير ما يقدرش يكذب عليه اولا في ال montant شحال تخلصت ولا هادي. ولكن حتى كذلك الاخ من الصلعه ما يقدرش مثلا ينقص لزهير من فلوسه ويصيفط ليه غير اللي بغا، لا راه حتى كيتوصل زهير بالفلوس في الاخر ديال الشهر عاد كيخلص الاخ من الصلعه، يطلب ليه مليون، يطلب ليه جوج، يطلب ليه 4 المليون، 5 المليون، شغلو هذاك خدمته. راه قال لك راه بحال البيع والشراء، انا كنقول الثمن ديالي وانت قبلتي مرحبا، ما قبلتيش الله يعرضك السلامة. حتى شي واحد ما دار السيف على عنقول زهير نهار الاول وقال ليه زيدها من الصلعه بز منك وها شحال تخلص بز منك، لا راه فلان غنشد لك قناتك ولكن ها نسبه الارباح اللي غادي ناخذ، موافق ايه، ما موافقش الله يعاونك وانا بينا عليه السلام. راه كون ما كانوش هاد الاخوات الاخوان هادو اللي وقفوا مع زهير نهار الاول راه ما كانش غادي يدير قناة، ما غيعرف حتى شي حاجة، ما غيتخلصش، كون راه باقي لدابا ما كيتخلصش. وحنا عارفين ان القناة باش تفعلها راه خاصك على الاقل واحد الشهرين ولا 3 شهور تخبط، وراه واخا كتكون الفيديوهات كديرهم بالزربه وداك الشيء، راه كاين واحد الطرق ملي كتصيفط القناة كتبقى تابعه بالمراجعة، كتبقى تابعه ب les rapports، كتتواصل مع ال support، راه ما ساهلاش. وكاين بعض المرات القناة ما كتقبلش وخاصك تعاود ترجع القناة وتريطيها وتبدل العناوين والصور المصغرة وتشوف الفيديوهات اللي عندك فيه مشكل. راه الناس اللي مفعلين القناة ديالهم غيقول لكم هاد المشاكل كيوقعوا فعلا. وال AdSense كيوصلك على شهرين 3 شهور. انا وصلني ال AdSense، هذاك الكود ديال ال AdSense وصلني على شهرين وشي شهرين ونص عاد وصلني، شي شهرين ونص عاد وصلني. كل مرة كنمشي للبوسطه كيقول لي مازال ما كاينش، يعني داك ال AdSense كيتعطل. وإلا ما كانش عندك هاد ال AdSense اللي كيتربط بالقناة ما تخلصش، تبقى خدام فابور. يعني هما وفروا عليه الطريق، وفروا عليه واحد بزاف ديال المسائل اللي ما غيفهمش فيهم، ويكون كان مشى عند شي تقني واحد اخر اللي هو ماشي تقني يقدر يضرب ليه الفلوس، يقدر يدير الحساب ديالو البنكي وزهير راه ما قاريش ما فاهم والو، يبقى زهير خدام ويقول لي هاد الشهر غتخلص، الشهر الجاي غتخلص، هو كيضرب ليه الفلوس. اما الاخ من الصلعه انا تصنت المداخلة ديالو الصراحة، سمعت المداخلة ديالو وتصنت ليه صراحة، داكشي اللي قال كامل لقيته منطقي، لانني انا فعلا داير قناة بعض المتابعين اللي ما غيفهموش، غيقول لك لا وكيفاش هاد 20% وكيفاش 40% وكيفاش 60%، ان زهير غياخذ 80% من الارباح وسميتو من الصلعه غياخذ 20%. راه العاقه اللي خاصكم تلوموها، اللي من الحرام بغات تمنعو بمرة من اليوتيوب فاتحة ال AdSense ب la carte ديالو. هادي راه تعطيني شي حجره، الميكرو مع الطافي ولا شي ولا كان شي عال غندير لها dédicace. The Bluetooth device is ready to pair. العاقه المشاكل، العاقه الشكايات، العاقه الحبس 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 الحبس. لا شكون اللي عايرنا اليوم؟ ولد شنيتي، ولد يا ترى العقيبه، ولد المجلفطه، ولد المجلفطه، الحبس، العودة الى السجن، العودة الى السجن، الرجوع القريب، الرجوع القريب الى السجن، الرجوع الى الزليليق، عاجل عاجل عاجلا ام اجلا، الرجوع الى السجن، سجن سجن سجن، زليليغ زليليغ زليليغ، بولمهارز بولمهارز، عكاشة عكاشة عكاشة، صاد فيلاج صاد فيلاج. طيب درت لي النداء وهو عيق اخوتي ولي سبنا والدينا. انا راه ما سبيتيش ليا امي، ما نخرج لك طول وعرض. انا راسي اليوم ال moral اليوم طالع عندي واحد شويه، بغيت نسب والعاير. قلت للمتابعين ديالي نبقى نحترم. تحياتي لكم المهمات ديالي، ما نطولش عليكم في الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش اللايكات ديالكم، التعاليق وال partage. تصبحوا على خير يا احلى متابعين.